ما بدي بنت تحبني، ولا بدي حدا يكلمني، ولا بدي حدا يمشي جنبي ويجحف لي صاحبني، ولا بدي حب وغرام لا ادب لا احترام، الحرام اللي ما بحلله الا ولادين الحرام. ولا بدي ارجع على دولة بتذكر كبرت فيها، قلنا شهر وشهرين بنطلع بنرجع عليها. مرت الايام مر سنين وشهور، ماتوا كل الغوالي والقلب اصبح مكسور. وقد ما بنكتب سطور ما بنعبر عن وجعنا، كل الدول مسكتنا من الايد اللي بتجعنا. بكره بتمرق الايام وما بتشوفوا غير رجعنا ع بلدنا، ونحاسب الآلة العرب اخوتنا. لك جوا برا متنا، جوا برا متنا، خط احمر كرامتنا، بلد المليون شهيد. حبك مو بس بقلبي، حبك من جوا الوريد، حبك مو بس بقلبي، حبك من جوا الوريد. برجع بكرر بعيد، بلدنا بلد الحضارة، منحارب على ارض الواقع، بس شو بنعمل للطيارة؟ هي حرب موت وحيا وما هي لعبة شطارة، واذا ما فهمتوا شو قصدي بقطركن اياها بالقطارة. ولا بدي احمل بارودة، ولا بدي استنى الساعة، ولا بدي اطلب حرية واقنع نفسي بهالقناعة، ولا بدي كمل حياتي على مبدأ سمعا وطاعة. احترامي سيدي امرك، ما بتعجبني هالشناعة. يلا فضوا هالايقاع لما بيحضر الكابوس، ما عم بحكي حكي فاضي، عم حاول صح الروس. بنادي لشباب عمر الورد، بقرب وراسه بيبوس، بقله بدك تروح عالجنة خود هالحزام البوس، اطلع بالسيارة ودوس، رح حدد لك موقع بس تصير هنيك، خود هذا الزر كبوس. بتحسه شيخ شريعة بس مو حافظ دروس، هي الدنيا اثبتت لي الشعب خالص ولا فيوز. الشعب بده حرية، رح احكي لك شو بيقصد. يعني انا وجاري بنزرع ويجي الغريب ويحصد، او بلا لهالمثال رح اعطيك مثل ابسط. بدهم ينهبوا البلد وما يكون في اي تفقد، كل مين ايده له، هذا بظهره ابو علو، هذا المقدم فلان، وهذا هالكتيبة له. كل المشاكل تنحل بس بمجرد كلمة الو. هي اللعبة صارت واضحة، يلا انضبوا منك الو. شحطوا على السجن دخله واضربوا حتى الفناء، بعدين قل له اسف اخي عنا تشابه اسماء. ما بهمني لو هالحكي سمعوا ضابط او لواء، طريق الجنة ماله اعوج الطريق باستواء، وكل داء له دواء بس ماله حل الموت. عم بحكي باسمي واضح شكلي وعم بصرخ بأعلى صوت، هذا الحكي من الواقع ماله من تأليف ياقوت، فآخرتك رح تنلف بكفن تنحط في تابوت. Yeah.